بنشوف انه نتيجة الوضع الموجود تضطر تهاجر، وبيفكروا انه بمجرد ما اخذ طريق ثاني وهاجر معناته رح يوصل لوضع احسن، رح يحسن من وضعه، لذلك بده يفرض بجلده، انتقل للمناطق المحتلة. تيجي هالقوات تتمركز بكوباني لحتى تحمي كوباني، و3000 عسكري جبته لكوباني معناته شو؟ صرنا شفنا انه هذا الموضوع.